ممكن تعاود تشوفوا مره 30 مره تعاود تشوف الشارع مع المزيان عارف علاش يعني اخطاء كثيره ارتكب فريقنا الشوط الثاني، لو انحسبت ضربه الجزاء الواضحه جدا كان ممكن تتغير مجريات المباراه، وكان في سيطره نسبيه لفريقنا الشوط الثاني. الخبره اللي كانت موجوده بابن عباس استغلوها الشوط الاول على عنصر الشباب الموجود عندنا، اضافه الى انه ممكن مباراه مولوديه العاصمه اثرت علينا، لكن للاسف دائما احنا بنتعرض ما بعرف ليش لحسوه من التحكيم. كيف تفسرون خساره الجزائر وخساره ما الذي وصل امام مولوديه الجزائر؟ يعني اذا بتشوف المباراه وبتعيدها 30 مره بتقول مين خسرك؟ عندك سؤال. هذا شوف مين خسرك، واليوم لو انحسبت ضربه الجزاء بدايه الشوط الثاني كانت غيرت المباراه. شعورني محاح حسن On a discuté tout le match, le match c'est un adversaire direct. لو كان نديرو حسابكم تم المباراة الأخرى كسب 19 نقطة من 4 جولينا. دونك il a fait une remontée. فوالا زيد مع التوقع نتاع مستغنين اللي ما لعبش بعداهم. باسكو سي ان ادفيرسير ربح كذا ربح مات وقريب ربح المولودية 5 مينيت لافا. وحنا استغلينا جوستومون هاد لو مونك دو ماتوريتي تاع لي جوار تاعهم. Ils n'ont pas le métier. C'est une équipe qui joue avec plein d'énergie. Mais في الفوتبول il y a aussi le savoir. كاين دي مومون اللي لازم تجربهم. نتمنى لهم يطلعوا صراحة. نتمنى لهم يطلعوا باسكو ils ont montré بلي un bon groupe. اللي نظن حنا notre victoire elle est méritée. درنا une première mi-temps pleine. على بالكم la phase de retour c'est des matchs de coupe. وحنا لازم نشد مع بزاف. على السياسي نظن لا بوسيسيون دو بالون كانت من جهتنا اكثر من غير. انا لا دوزيام ميتون سا ايتي ان كومبو بيني وبينو باسكو دار دو شونجمون في الاول دون لاكس دونك يفيزي لا بيركسيون تاع لا ديفونس تاعنا سيرتو دون لاكس وين يفالي سيكوريزي. وانا الحمد لله عندي فريق اللي نقدر نلعب به 3 سيستيم دو جو دونك جو مادابت. افيك لو طون اون ا جيري ليسونسيال اون نا با بري بوكو دو ريسك. On a géré nos efforts aussi, mais je pense que c'est vrai, dernier latéral, mais juste après, c'est à un moment donné, oui, il connaît un petit relâchement physique. Donc il ne fallait pas pousser trop les joueurs pour ne pas provoquer des blessures là. Et puis sachant que ce moment j'ai un match plein, un gros match, donc on a récupéré la première place, on est parmi seul. بإذن الله نحاولوا كيفاش نقارديو هاد لابوزيسيون جوسكا لا ديرنيير جور. المناصرين مشكورين، الجمهور يعني نتمناهم أكثر. أنا حابب نشوف ستاد العمر طرطق. على بالي يفون فوري مدريكي، هاد الجور هادو حنا لا غالب اوني دي كومبيتيتور نحبو الشعب. دونك الإدارة الجديدة مشكورة والفوز هذا مهدي ليها، لأنه قامت بأمور اللي حتى أنا شخصيا حسيت أنه كان المساندة سي بن شنون وسي صغار الأعضاء. أظن هو عمل جماعي والفوز هذا جماعي ومهدي لكل جماعة، حتى أنتم كصحفيين جمهور سيد الولي اللي جا زارنا أو جا شاف المباراة. صراحة يعني هذا الشيء ما نشوفوش وما نوجدوش في كل النوادي. كاينة إرادة كبيرة من الجميع والتوفيق من عند الله والحمد لله اللي ربي وفقنا. نقعدوا رجلينا في الارض، الصعيب راهو جاي، هو يزيدوا داتيرو هاد لي 57 بوان مينيموم يا ربي ان شاء الله. شيخ كيف شفتوا
الديفينير تاع ليكيب من بعد هذا الشونجمون تاع الاداره يعني ماليا اداريا وفنيا. المرحله الاولى اللي تاع لا ليغ كان فيها مشاكل وكان فيها رفض، لو كاين مرحله انتقاليه كيفاش توقع انت يعني ليكيب تاعك من النوع هكذا مام دروك راه بالعباس راهي الاولى غادي لي زيكيب كاع يقراوها، كيفاش تشوف الامور داخل الفريق؟ انا الجيري احنا الشيء اللي درت لك معكم في الحوصله واش قلت؟ خدمنا تعبنا شقينا، ولكن كان طرف اللي شويه كل ما كانش في مستوى نهضر رياضيا، ما نتكلمش على الاشخاص راهم خوتي جزائريين مع احترام كبير رياضيا. الشيء اللي كان ناقصنا هذاك السند، هذاك الوعد اللي لازم يتوفى، هذاك الكلام، هذا لعب بنو ادم والمدرب راه بشر. اليوم احنا رايحين في التونال والاداره معنا في ليديسيال الاداره معنا، ولا مره قلت غير انا احنا ما نتكلمش على بريمير دو سانغولي، نتكلم على تروازيام بليتو نو. ونظن هذا الشيء هذا يخلينا انه الاداره الجديده مشكوره على الشيء اللي قامت به لحد الان، السند المعنوي حتى هنا الامور راح تسهل. ونظن فريق كبير هذا هو اداره واقفه، لاعبين منضبطين، كفاءه في الاطار التدريبي ولا الاطار العام، هو الجمهور وزيد المسانده تاع السلطات اللي ما قصرتش. صراحه نادي الاتحاد العباس هي عائله واحده، وهذا هو الشيء اللي راني حابب نوصلوا. الامور يعني والصعود راح يكون بفضل الجميع، الفضل يرجع قبل كل شيء رب العالمين، ورب العالمين انا وسخر الناس كامل اللي راهي ورا هذا الفريق. هذا هو الشيء، ونقولوا احنا من جميع اللي عاون من بعيد او من قريب، اللي ساهم اللي بدا لما يكون الصعود ما نقولوش باللي فلان، كان الناس كامل شاركت. هذا هو رياضه جماعيه وتولي الجماعه ما توليش الشخص. Si vous permettez, ne pensez-vous pas que le match vis-à-vis de Chaouia, il y a eu un jeu sur les ailes et un flottement de la part du SMBA vers un côté, ce qui a créé un vide d'un côté ou d'un autre. Est-ce qu'il n'y a pas un travail à réaliser avec la défense? Le changement اللي داروا النيميرو 7 مويسي وكاين عاود دارت لو كادر 19. حنا الفريق هذا ديزونينا انا جافي لو ماتش تاع مولوديا ودرنا ضرب واحد جروب افيك لي ديفونسور مع لي زاتاكون تاعهم لي ميليو تيران لي ميليو تيران تاعهم لي ديفونسور لي زاتاكون لي ديفونسور تاعنا على حساب لي زاتاكون كنا متوقعين سي اون ايكيب اللي تلعب بزاف اون بروفوندور تلعب اتاك رابيد سي ديجا نيفون فيت دوزيام ميطون دخل لو 22 ودخل لو 7 زاد دخل معموله ضربات صافي ديال بوا كان يحوس يبيركوتي حنا لا ديفونس تاعنا لو كان بعدنا بربع كنا سوفرين دونك يفالي ريبروند دخلت خديس معلول باش يغلق عليه وحده نحتاجو في لي بالاريتي باسكو مع المولوديه ماركاو سور بالاريتي سورتو في لو كورنير دوزيام بوطو وندرنا شاك وين كاين دوزيام بوطو كنا حاضرين دونك حنا درسنا هذا اللعب هذا ما استهزيناش به ولعبنا ثاني على امكانيات تاعنا. الشيء اللي كان بالك تكتيكي لعبتوه انه اشهر دار مراقبه فرديه مع رقم 25 ولكن مشكور بونو اللي دار مباراه كبيره هو مشيكو لانه هما اللي ولاو ينشطوا اللعب واشيو خرجنا هذاك لو نيميرو 25 شباب دار ان كرون ماتش سون بالون الوزناجي اللي غاب علينا 3 ماتش وشارك الوزناجي يعني فالخير علينا il a été toujours وين لازم il a marqué 2 buts الحمد لله لو طون يزيدوا ريكيبيري وغازالي فوالا اون اورا بلوس de possibilité de percuter ولكن احنا نتكلموا على البلوك نهار لي شونجمون هادو نظن باللي سي نورمال اي بي الفوتبول يا لا ترانزيسيون اون البال اون با البال دي فوا وين بحروا البال هذا وحنا على بالنا نلعب الفريق هذا يلعب بريمي طون يحوس يلعب قدام ما يلعبش على لي كوتي بلوس يلعب بلوس على دون لاكس لي زانترفال دونك حنا اون جيري لو مومون هذاك اي بي فون الفوتبول يا توجور دي مومون ليك ودي مومون ضدك ما تقدرش انت 90 دقيقه وانت تدوميني يا ان ادفيرسير كي تون فاس ان ادفيرسير موتيفي يلعب مع الفريق يلعب مع لي اس ام بي دونك كاع لي كلوب اللي يجيو هنا فا ساتوندي يلعبوا 200% سي ان مانتونون دو جيري لي مومون صعاب لي فاي لو ديزيكيليبر mettre un but et le gérer avec l'apport du public on cherche 3 points maintenant c'est des matchs de coupe c'est des matchs de coupe mais dans c'est une victoire méritée. On a posé le ballon, on a été bien sur le terrain, on a été discipliné. L'Abi Gabbar, Boujra, quand on a dit que Chana, on a compensé par l'organisation de jeu.
Un aperçu global concernant le rendement du gardien Hargoub. عرقوب سي مصطفى سي بون عرقوب اكتوالمون هو اللي راهو يلعب بلوا هو اللي راهو يلعب خليه هو اللي راهو يلعب فليتنافس المتنافسون عرقوب الى ترافاي الى بروغريسي وي جاب لي لوكازيون فراجي تنضرب راهم لا ريديكاسيون نسنى فراجي وما لعبوش عرقوب راهو يلعب وهذا عرقوب راهو يلعب مليح هذا ما كنشوفهم في البول سي لو ريزولتا حنا نتحاسبوا على الريزولتا ونظن اللاعب والحارس اللي راح يزيد يبرز لانه لاعب كره القدم وخاصه حارس مرمى قد ما يلعب ولحد الان الحمد لله 4 مباريات ما تلقى حتى هدف حتى في المباريات الوديه اللي جريناها الا المباراه هذه مع سيدي ابراهيم اللي تلقى هدف صافي دير كومينيكي كيلعب مع راديفونس تاعو ثقه متبادله هذا مشكور وسجعوا مازال ما بيناش مازال ما بين والو يعني على بالي بلي دوا غاردين اللي دي سور تاعك الحمد لله اللي عندنا كارديان دو بيت ولي تيجي بالعباس وخالد ديفونسور ولي تيجي بالعباس والبنوه ولي تيجي بالعباس لو كان يوسف كذلك سما ولينا نلعبوا ب4 ب5 لاعبين في الهيكل الاساسي تاع الفريق مما يبين انه اعتقد خلق كان غروسو مودو يعني سي ليكيب خوتهم الكبار مشكورين باسكو كاين نصائح كاين التجربه اللي خداوها كاين توجيهات اللي مع بعضهم في بعض الاحيان وما حطوا رسالهم وهذا هو اللي يتمنى اي مدرب انه اللاعبين كلهم يكونوا واجدين في الاوقات والفريق يحتاجوها احتاجينا عرقوب اللي يلعب احتاجينا خالد في غياب الجولين اللي يلعب احتاجينا بنوه في غياب او لعب ودار بون ماتش دونك غروسو مودو يعني احنا تكلمنا عن المشروع سي فري كاين دي زورجونس المشروع تحدثت وانا حتى اللاعبين اللي راهم يدربوا معنا وصلوا جبت 6 لاعبين لي زيدات لي زيدات غدوه راني رايح نقعد هنا ونشوف لي زيدات على 9 تاع الصباح باش ضميري يكون مرتاح شوف كلش واحد ما يحكي لي انا نشوف بعيني انا ننظر لا في قهوه تيران موتيل تاع غدوه الموتيل نروح نستوطن طرفناش واش باش نشوف لي زيدات تاعنا مع راسنا ما يهمناش النتيجه يبان برك كان جوار ديجا لو قاسم خدم معنا ديجا كاين يعقوبي كاين احمد كاين الزواوي لاتاكون في فاتيا عندنا لو دوزيام غارديان دو بوت يونايتد حصل هذا يخلينا يعني احنا نتفائل ان شاء الله مازالنا خدمه كبيره صعيبه بس ان شاء الله نكمل. Est-ce qu'il y aura une préparation spéciale vu la force du Général on va statuer. On va favoriser cette position. On va jouer avec nos possibilités. Et puis, chaque match, il a son vérité. C'est normal. Il y a une préparation spécifique pour chaque match. La phase de 2, c'est comme ça. La phase de débat. Mais toujours on est spécifique tout en gardant l'essentiel تاعنا. قوتنا نقارديوها حنا. شكون حنا؟ ما نحبش برك على الادفيرسار باش ما نبحرش المشيه تاعي. من بعد ندير الادفيرسار يعرفنا ونعرفوا يلعبوا مع هنايا. دونك يعرف شنو يصير فيه وحنا على بالنا شنو يكون الماتش بلان في بلان un petit peu aux gens qui vont venir nous voir. تفاءلوا خيرا تجدوه. طموحك مشروع. كاين حقيقة تيران مرايا d'ici là. Mais c'est pas le match de la saison. Il nous reste actuellement sur 45 points, il nous reste combien? 39 points à gérer. On a combien maintenant? 32. Pour avoir 57, شحال لازم لك؟ 25 points. 25 points maintenant, si on a 18 points là, donc لازم لنا 7 points من برا. وعندنا 7 ماتش من برا. C'est vrai qu'il y a un satisfait, On a 8 matchs. 8 matchs. Ça, on a joué déjà 8 matchs. Il en reste 7. C'est-à-dire la qualité générale, sur le rendement d'aujourd'hui. Mais vous avez évoqué tout à l'heure
l'apport des spectateurs, des supporters. Avant, vous avez lancé un appel, il y a eu plus de 40 spectateurs. Mais ces derniers temps, il y a eu une absence des supporters. Bon, vous ne voyez pas dire, c'est-à-dire que le public marche ou تنع شوية بالكونترول. البيبليك ما خبيش لا سيبادير تطالب 95 متفرج يعني شفنا في اليوم يعني انت حسب القراءه نتاعك انت باللي ماش مقتنع ولا يطالب المزيد من الجمهور اكزيجون مي على بالي البيبليك يحتاج بليس الفريق تاعو يكون الاولاني وحنا رانا الاولين بور وي بالك الشتاء هذه اللي كانت ما نعرف مي ديما شحال كانوا اليوم شحال جاوا شحال تكون تقريبا 25 فوق لا مويان طون ميو وحنا دايرين هذا الشيء كامل اللي دايرين للبيبليك والبيبليك هو مول الكلوب هو مول الدار هو الروح تاعنا بلا بيه حنا ونريع إذا ريزون ماتونو كي ولا ما عجبوش مي انا جو بونس اوني لا ميور اتاك افيك 24 بيت لا ميور اتاك اوني لا بروميير ايكيب ا دوميسيل On a des résultats pleins en haut et puis même en défense, on s'est amélioré. On a un moment donné 11e, on a 9e, on a 8e, on a 4e, peut-être que les résultats arrivent, et on va essayer de toucher la première place sur tous les plans. En attaque, en défense, à domicile, à l'extérieur, Inch'Allah, là, في الكلاسمون global الفينال كي خلص العام اللي حضر بالعالميه. العام اللي فات فريق ديرني فيه كلش هذا ميسي اون ديفونس هذا العام نحاولوا نديروا العكس سيتادير اون فافير لوبوزي البيبليك كاين دي ماتش وين يقدر يستنى ان كرون روندمون وحنا بالك اللي عندنا وسيلو ريزولتا حنا نسحقوا في هذا المومون جوستومون في هذا المومون لازم يكون معنا سي ان بيبليك كونيسون أنا فهمت le message. Et justement, est-ce que vous avez compris le message? Le message, c'est un public de work. C'est un public اللي يحب le beau jeu. C'est un public اللي يحب l'équipe تاعو. ولكن دي فوا كان يغني بالفات اللي كان يغني وحده. دونك عجبو الحال. Et pour le match de l'As, est-ce que vous allez relancer un autre appel pour le public باش يمشي والله اسمع يعني ان شاء الله نتمنى لا parce que si j'insiste beaucoup sur le public parce qu'on عرف l'apport تاعكم احنا لو بوبليك سي كيك شوز دو نوبل واحد اللي يجي ويشقى يسو ديبلاس انا نهار شفتو 900 كيلومتر يا خويا جوستومون 900 مالي ويضرب 900 روتور اسمح لي ويجي في الفولكان راقد ما يشوف والو والله واش ندير له ماشي نقول قليل نقول قليل انا واش ندير له قليل صراحه ونتمنى نوليو نخرجوا بكونفوا تاع 500 لوطو تاع 20 كار وين نروحوا كيما يقول لك نونسيو لا كولور حنا رانا نخدموا وني سيريو وني دي غيري وني دي كومبيتيتور نحبوا نربحوا حابين نطلعوا ليكيب هذه وكي نشوفوا البيبليك تاعنا راح يزيد فينا نص هذيك ما راناش وحدنا ان شاء الله ان شاء الله ماذا بيا يجوا فورس الواقع Croyez-vous qu'on va jouer les premiers pour l'an prochain si Europe fait l'accession? Croyez-vous qu'on va jouer les premiers rôles l'an prochain? أنا طبيعي نحب نربح بالزوج نحب لي شالونج طبيعي ما ناتور إن شاء الله مي قبل ما نهضروا على العام الجاي كملوا هذا العام وحنا كاين ناس اللي تخمم على العام الجاي تخمم تانيك وكل حاجة في وقتها وحنا المشروع قلنا عامين 3 الفريق تاعنا يلعب يمثل العالم تاعنا ويمثل بلادنا في منافسه قاريه ولا جهويه ان شاء الله. ماشي بلاد راه نخدمها. ملاحظه برك لاحظنا عليه انا بيرسونال ملاحظه باللي فريق اتحاد بالعباس اليوم اتحاد الشاويه فريق الخصم تفوق عليه من الناحيه البدنيه. كان من حيث الصراعات البدنيه لاحظنا باللي انا بيرسونال ملاحظت باللي الصراعات البدنيه كان اتحاد الشاويه احسن بكثير من فريق اتحاد العباس. وافقني الراي ولا؟ اكيد لما تكون عندك اون ايكيب بلان دينيرجي يا بوكو دو جوناس عندك اون موين داج تاع 23 سنه ويتحوس على لي دوال حنا سكون با فولي انا فولي ايفيتي لي دوال باسكو واحد اللي يحوس على لي دوال مشي له البالون جا له البالون باش تعياه باش تنوسيه بالك راه كونوا ماركيتو وشاك فوا نجريو ونمشيو ونخرجوا علاش باش نتعبوهم باسكو هما حبوا يلعبوا لنا فيها سيرتان روجيستر دونجاجمون
ils sont forts dans ce sens. علاش جيعانين كان استفزازات من الفرق من الاتحاد الشويه كان حنا فالي با ما لازمش نتسالوا ما تقلقوش فالي ريستي اون كار فالي ريستي اتونتيف لاتاك رابيد لا كونتر اتاك باسكو هذه قوتهم ونظن غروسو مودو لي جوار سون با فيليسيتي باسكو كانوا واعيين اون ايتي رياليست واقعيين ما دخلناش في لعب وهمي نو عرفنا وقتاش نروحوا الحمد لله ربي وفقنا وغلقنا اي بي اون بيان ديفوندو une bonne équipe يا جماعه les grandes équipes au monde c'est des équipes bonnes défensivement باش من بعد نهضروا على الكوتي اوفونسيف كي تكون ديفونسيفمون مليح واقف واعي تعرف وين تغلق تعرف وين تخرج تعرف وين تغطي وكامل فاهمين هذا الامر هذا يعني فور كوليكتيف سون بالون قدام راكم شفتوا لي جواير الباراشيمي سو سون دون سيدي واحد الانسان عنده 5 سنين ترجم معايا قال لي بغى يدخل في التاريخ السيره ويرجع بنقاط 3 من وراء يدخل في التاريخ مع عبد تاع حسن. قال لو كان يدخل سيبيرا يجيب 3 نقاط من جميع وراء ندخلها في التاريخ. هذه الكلمه قالها لي يوصلها لسيبيرا. دونك راني دوك نعاود لك راني في كونفيرونس دو كلاس خويا دوك نعاود لك صح. انا ما نخيرش لي زادفيرسير بصح لي زادفيرسير ديريكت نحاول انا ندي هما ما يديوش معايا نحيلهم وما يلعبوش هذا هو ضلنا حنا لي زادفيرسير ديريكت حنا ولا على برا هو يسيب يجوج عندنا ناس ما نقدر فريق محترم جمعيه الوهراني عنده طموحهم تاني جابوا ان بوان اليوم دونك فوالا سي با ايفيدون ils ont perdu 2 points maintenant. Maintenant, c'est à nous de bien gérer, de se préparer chaque fois. Avec les blessures, la Amérique, Inch'Allah, يتحسوا أكثر. إن شاء الله.